السلام عليكم. كنا هضرنا على لي فاريابل جلوبال اكسيتيرا. كنا هضرنا على فاريابل لوكال، يعني داك الفاريابل اللي كنا شفنا ديجا. هذا هو هاد الفاريابل، هذا هو اللي هو لوكال اللي او نيفو دو لا فونكسيون، يعني في وسط لا فونكسيون. الا بغيت نرجعو انا جلوبال، شنو يمكن ليا ندير؟ بغيت نرجعو جلوبال نخدمو كومين فاريابل جلوبال، شنو يمكن ليا ندير؟ اول حاجه نديكلاري واحد لا فونكسيون ديف فانكشن 1 entre parenthèses دو بوين اونتري. شنو غندير جلوبال اكس. هنا بيتون سهل لك الامور، ما تحتاجش دير بوين فيرغول ولا دو بوين ولا شي حاجه، صوف لي فونكسيون كدير لهم دو بوين. لي فونكسيون غادي نهضروا عليهم بزاف، لي فونكسيون في الوقيته ديالهم، ولكن حنا غير باش نعرفوا اكوا سي فاريابل جلوبال فاريابل لوكال. يمكن نستعمل فاريابل جلوبال، يمكن نستعمل فاريابل لوكال. يعني دونك هنا استعملنا لي فونكسيون غير باش نتريتيو هاد ليوتيليزاسيون ديال لي فاريابل لوكال اي جلوبال. اوكي، لي فاريابل لوكو اي جلوبال، ما عرفتش صحيحه ولا غلط، المهم. داكوغ دونك جلوبال اكس. دونك انا ديكلاريت واحد الفاريابل اللي هو نورمالمون اللي هو لوكال، ولكن انا رديتو جلوبال عن طريق واحد لو مو كلي سميتو جلوبال. اوكي، دونك جلوبال اكس. شنو غنجي ندير انا هنايا؟ غندير مثلا برانش، ولا شنو غندير كاع؟ شنو غندير؟ ما غنديرش برانش، غندير ديكلاريشن ونعطيه لا فالور ديالو، لا فالور ديال ديك الفاريابل. دونك اكس كتساوي مثلا جود، نبقاو حنا خدامين بهاد جود كاع. اوكي، دونك انا ديكلاريت واحد الفاريابل، ديكلاريت واحد لا فونكسيون، ديكلاريت في وسط واحد الفاريابل جلوبال. هذيك الفاريابل عطيتو واحد لا فالور ديال. اوكي، دونك هنا شنو غندير؟ غنغوت غندير لابيل ديك لا فونكسيون او بيان لا ميثود. هنا نشوفوا الفرق، ابخي نشوفوا الفرق ما بين فونكسيون وميثود، لا ديفيرونس اونتر ان فونكسيون اي ان ميثود. ويمكن كنستعملوا واش بيتون فيها دي فونكسيون، واش فيها دي ميثود، وشنو فيها بالضبط. دونك فانك هنا لابيل لا ميثود بيان لا فونكسيون. وهنا غندير برانش كوم دابيتود، ميساج عادي. غندير هنايا بيتون مثلا از، هنا غنكونكاتينيه مع اكس. هنا كاين اللي غيقول وايلي كيفاش انت درتي لها الاخ، كيفاش درتي ليها؟ اسمحوا لي بعدا نقاد. هنا غتقول لي كيفاش درتي ليها سي الاخ العزيز. هنا نقول لك الاخ العزيز والاخت العزيزه، كو هذيك اكس اللي كانت لوكال، اللي كانت لوكال كنا كنستعملوها في هاد لي زيكزامبل اللي دازو لوكال. هنا مابقاش جلوبال، هنا مابقاش لوكال ولات جلوبال. سمحوا لي راه دابا شحال؟ دابا 12 تولت، راه جاني النعاس. جلوبال اكس يعني رديناها جلوبال، واكس عطيناها لا فالور ديالها. اوكي، دونك هنا ولات جلوبال. يمكن لك دونك دابا هنا في هاد لابارتي هادي يمكن لك تستعملها خارج لا فونكسيون. اوكي، دونك هاد اكس هادي يمكن لك تستعملها خارج لا فونكسيون. اوكي، فقبل ما كانش عندنا لا بوسيبيليتي انك تستعمل فاريابل خارج لا فونكسيون، لحقاش كان فاريابل لوكال هذا ولا فاريابل جلوبال. داكور، دونك هنا ديفينينا واحد لا فونكسيون، عطينا داكشي اللي موالفين كنديرو. فانك درنا لابيل لا فونكسيون، وافيشينا عطينا واحد الميساج، افيشينا واحد الميساج عادي بيتون از. وهنا يدير لك لابيل لديك اكس. واكس شنو فيها هاد جود هاد. اكزيكيتيو ونشوف واش ندير. دونك بيتون از جود ياك ستولوني اكزيكيتيو ياك بيتون از جود. حتى هنا مزيان. دونك هنا بيتون از جود. هنا هاد لا فونكسيون هادي مشات دارت لابيل هاد لا فونكسيون هادي ياك، وفي نفس الوقت هذا تيكزيكيتا. لحقاش ولا فاريابل جلوبال.
داكوغ. ندوزو لوكا ديال آه نديكلاريو حنا مثلا فاريابل اكس كيساوي نايس هنايا قبل لا فونكسيون. غتقول لي هنا كيفاش دابا لمن غيدير لابيل هاد اكس هادي ديال من واش هادي بلا هادي. تعقلوا فاش كنا درنا واحد ليكزامبل كنا درنا اكس كتساوي 3 وجينا درنا اكس كتساوي 3. كنا درناها في الاول يمكن فواحد ليكزامبل بحال هكا في الكونسول. الا جينا افيشينا برانت دو اكس، شمن اكس اللي غادا تيكزيكيتا؟ واش اكس الاولى ولا الثانيه؟ بطبيعه الحال اكس الثانيه هي اللي غادي تيكزيكيتا، لحقاش هذه جات رومبلاسات الاولانيه. راه تقريبا لا ميم شوز، نفس الكونسيبت تقريبا. اوكي دونك هنايا هاد اكس هادي عوضات هادي. اوكي حنا نشوفو. دونك هاد اكس هادي ماشي ديال هادي هاي، واخا هذا جلوبال تاعو ولكن ديال هذا. علاش؟ لحقاش هذا بحال شديتيه وحطيتيه ودرتيه هنايا بحال درتيه هنايا بحال تقريبا بحال غير هو هذه كنستعمل ديك جلوبال، هذوك لو مو كلي جلوبال كنستعملو هذا في وسط لا فونكسيون باش نبينوه بلا راه جلوبال. سي فاريابل جلوبال في وسط واحد لا فونكسيون. اوكي دونك هنا سوا كديروا هنايا هكا سوا يمكن لي نحطها هنا. دونك هاد اكس هادي غدير لنا لابيل ولا غادا تستعمل لنا هاد كود هادي، ما غتستعملناش هاد النايس. اوكي انا اكزيكيتيو باش تلاحظ هاي. دونك بيتون از جود هي هادي. دونك هاد اكس هادي استعملت لي هادي. اوكي لا حيت انا هاد اكس، حيت هاد اكس هادي شنو يوقع لي؟ بيتون از نايس. علاش؟ لحقاش هذا مابقاش جلوبال فاريابل جلوبال ولا لوكال فاريابل، وانما ولي جلوبال فاريابل وهذا. دونك هاد اكس هادي ديال هاد الاولاني، هذا باي باي ما بقاش جلوبال فاريابل. امتى غيولي جلوبال فاريابل؟ حتى غندير بحال هكا، حتى غنردو بحال هكا، عاد يتسمى جلوبال فاريابل ولا بيان فاريابل جلوبال. دابا لونجلي تخلطات ليا مع الفرونسي. داكوغ دونك بيتون از جود. دونك كنظن باين، لا ما كانش باين خليو لي لي كومونتير ديالكم شنو اللي ما باينش. يلا تهلاو تنشوفوا في شي فيديو ان شاء الله واحد اخر.